بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، وحلقة جديدة إن شاء الله رب العالمين من قناة الخير. أتمنى الحلقة تكون مفيدة وتعجبكم بفضل الله. والحلقة بعنوان الإسهالات التي تصيب الدجاج في مرحلة الدورة. فأرجوكم وأتمنى أنكم تبقوا معايا للآخر وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، وأتمنى لكم كل التوفيق إن شاء الله رب العالمين. وأتمنى تكون حلقة بسيطة وطيبة علينا جميعا. بصوا أحباب، الموضوع الإسهالات والأمراض اللي بتصيب الفراخ حتى على الأرض وعلى البطاريات ديت متواجدة في كل مكان، ولكن بتبقى ضئيلة في تربية البطاريات شوية. ولكن خدوا بالكم أحباب، التحصينات اللي احنا بنديها في بداية الدورة وفي وسط الدورة وفي آخر الدورة دي مهمة جدا في إنك أنت تقضي على الإسهالات. طبعا عامل الإسهالات ده يا أحباب فيروسات منتشرة في الجو الأيام ديت، والله المستعان، ونحاول إن احنا نتغلب عليها بحاجات بسيطة وموجودة في أغلبية البيوت. يعني يا أحباب مثلا عامل النظافة طبعا مهم، طبعا قاطر فيروسات وقاطر ميكروبات، والحاجات دي هي بتسبب الأمراض اللي احنا بنتكلم عليها. فعامل النظافة هام ومهم جدا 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 جدا، سواء بتربي ببطارية أو بتربي على الأرض. الجرعات المعتادة يا أحباب في الأدوية اللي احنا بنستعملها بتبقى جرعات دايما على طول محفزة انك انت تمنع الإسهال ده خالص. ازاي يا أحباب؟ انا لما بشوف اي نوع من الإسهالات، انا عن نفسي انا بستخدم الفلاجيل. الفلاجيل اللي هو البشري. الفلاجيل البشري ده يا أحباب بحط منه 4 سنتي على لتر المية، واحيانا بحطه كوقاية من بعد عمر 6 ايام. بدي 4 سنتي على اللتر المية، واخدين بال حضراتكم؟ وبستخدمه لمدة 3 ايام، 12 ساعة و12 ساعة، من بعد عمر 5 ايام. وبعد عمر 12 بعد عمر 10 ايام ببدأ ادي مضادات السموم بتاعي، وبدي اللي هو غسيل كلوي. والغسيل الكلوي ده يا احباب مش لازم يبقى مثلا بشري او يكون بيطري، ولكن انا احيانا بستخدم اللي هو الشعير يا احباب. الشعير، بغلي الشعير ببقدونس وبغليهم، وبعد كده ببرده، وبحط بقيمة 10 سنتي على كل لتر مية من الخلطة الجميلة ديت. غسيل كلوي ومنشط كبد ورافع مناعة، حاجة ما شاء الله من الطبيعة. انما اذا كنت انت حابب انك انت تستخدم مثلا حاجة يعني مثلا بيطري في اللي هو الرانكس، سبق قبل كده وقلته في حلقة سابقة، الرانكس ممتاز برضك وكويس. بس طول ما انت بتربي في البطاريات استخدم الحاجات الطبيعية افضل. هذا حاجة. والمضاد السموم يا احباب، مضاد السموم اقوى مضاد سموم بلا منازع في السوق يا احباب اللي هو خل التفاح. خل التفاح بتحط، بس يا رب يا ريت يعني تجيبه اللي هو البيور، هو غالي شوية بس ده ممتاز. بتحط منه من سنتي ل2 سنتي على لتر المية. خل التفاح مضاد سموم ممتاز، بتديه من عمر، ممكن تديه من 8 ايام، واخدين بال حضراتكم؟ تديه من عمر 8 ايام لمدة 3 ايام، 12 ساعة و12 ساعة غسيل كلوي، واخدين بال حضراتكم؟ ده ممتاز برضك يا احباب. وبعد ما تخلص المضاد السموم والغسيل الكلوي تريح يومين وتبدأ تخش تاني بفلاجيل. الفلاجيل بيقضي على الميكروبات تماما، ده مطهر معوي ممتاز ويقضي على الإسهالات. فالفلاجيل يا أحباب يعني ما شاء الله تبارك الله حاجة ممتازة مجربة يا أحباب، وحاجة طبيعية طبعا، بس طبعا بالمقدار اللي انا بقوله. ممكن بتدي من 3 ل 4 سنتي زي ما بقول حضراتكم، لان قطره ممكن ينقلب للضد. هو ما تزودش عن 4 سنتي فلاجيل. فلاجيل ده ما شاء الله مطهر معوي ممتاز ممتاز ممتاز.
واخدين بال حضراتكم. زائد بقى يا حباب اللي انا بستعمله دايما على طول وبحطه في العلف، الثوم البودره والبصل بودره والجنزبيل والكركم والحبه البركه دي على طول يا احباب، والله ما بتتقطع من عندي. فدايما على طول بحطها لهم من عمر تاني يوم، من تاني يوم بحطها على طول في العلف. فالحاجات دي يا جماعة هتوصلك لبر الأمان بفضل الله، ولكن ده كلها أرزاق ربك سبحانه وتعالى مقسمها. واخدين بال حضرتك؟ وانت بتهتم وبتعمل اللي عليك، وانت ونصيبك بقى ورزقك، انت ونصيبك ورزقك. واتمنى طبعا ان ربنا سبحانه وتعالى يرزقنا ويرزق الجميع. ويا احباب مفيش حد انسان بيجتهد في عمله وفي التجرة بتاعه الا ما ربنا سبحانه وتعالى بيرزقه الطيب ان شاء الله رب العالمين. فلكل مجتهد النصيب طبعا. فاتمنى طبعا المعلومات ديت تكون بتفيدكم. واتمنى اذا كنت معايا لغايه دلوقتي اتمنى انك تشترك في قلب القناه واللايك الجميل بتاعك وتفعل زر الجرس، اكون سعيد. طبعا سبق قبل كده دايما بقولها في كل حلقه، هكبر بيكم ان شاء الله رب العالمين. وربنا يجازيه كل انسان بيشترك معايا في القناه وبيشجعنا على التقدم. طبعا بأتمنى لكم التوفيق والرزق الوفير من الله سبحانه وتعالى. وأتمنى أن أنا كنت ضيف خفيف بسيط عليكم، وتمنياتي لكم بالتوفيق إن شاء الله رب العالمين. كان معاكم من قناة الخير أبو عبد الهادي، وتحياتي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وإلى حلقة قادمة بإذن الله.